مرحبا بكم في قناة تاريخ من كوكب آخر، حيث نغوص في أعماق التاريخ لنكشف لكم أسرارا مدهشة من عالمنا القديم. في حلقتنا الخاصة اليوم نسلط الضوء على واحدة من أكثر الممالك الغامضة والمثيرة للاهتمام في تاريخ العصور الوسطى، مملكة الخزر. في هذه الحلقة نأخذكم في رحلة عبر الزمن لاستكشاف مملكة الخزر، تلك المملكة التي شكلت حلقة وصل بين الشرق والغرب، وكانت ذات تأثير كبير على أحداث تاريخية متعددة. كيف نشأت مملكة الخزر؟ ما هو سر قوتها واستمراريتها؟ وكيف أثرت على التاريخ الأوروبي والآسيوي؟ سنستعرض في هذه الحلقة تفاصيل مثيرة عن تاريخ مملكة الخزر، من نشأتها وازدهارها إلى انحدارها وسقوطها. سنتعرف على كيفية تنظيمها السياسي، نظامها الاقتصادي الذي ازدهر من خلال التجارة وطرق القوافل، بالإضافة إلى تنوعها الثقافي والديني. كيف أثرت الديانات المختلفة على حياة الخزر؟ وما هو دورها في الصراعات الكبرى التي شكلت تلك الفترة؟ كما سنغوص في تفاصيل عن أهم المواقع الأثرية التي تركتها مملكة الخزر، والأحداث الرئيسية التي شكلت مسارها التاريخي. من خلال الوثائق التاريخية والحفريات الحديثة سنكشف لكم جوانب خفية ومثيرة من حياة هذه المملكة العظيمة. استعدوا لمغامرة تاريخية جديدة مع تاريخ من كوكب آخر، حيث نكتشف معا أسرار مملكة الخزر ونلقي الضوء على تأثيرها العميق على تاريخ البشرية. في قلب التاريخ تبرز أمامنا دولة الخزر كلوحة فسيفساء مذهلة تجمع بين التنوع الثقافي والقوة السياسية. امتدت هذه الدولة التركية العظيمة من القرن السابع إلى ال11، مسيطرة على مساحات شاسعة من أوروبا الشرقية، من بحيرة وان إلى كييف، ومن البحر الأسود إلى المجر، ومن بحر آرال إلى قلب أوروبا. كانت أراضي الخزر تمتد كبساط ذهبي. اسم الخزر نفسه يحمل معنى عميقا، مشتقا من كلمة تركية قديمة تعني التجوال الحر، وكأن هذا الاسم كان نبوءة لطبيعة هذا الشعب المتحرك والمتنوع. حكامهم وفقا لكتاب حدود العالم الغامض كانوا من سلالة أنسا، مع ادعاءات تربطهم بسلالة أشينا، مؤسس خانية غوكتورك الغربية. في عام 740 ميلادية حدث تحول دراماتيكي في تاريخ الخزر، فبينما كان معظم الأتراك يعتنقون معتقدات وثنية كالشامانية والإحيائية، قرر حاكم الخزر ونخبة قومه اعتناق اليهودية. هذا التحول الديني فتح الباب لنظرية مثيرة للجدل تقول إن الخزر الأتراك اليهود هم أجداد يهود روسيا وأوروبا الشرقية. لكن ما يميز دولة الخزر حقا هو تسامحها الديني الاستثنائي، فرغم اعتناق الحكام لليهودية ظلت الوثنية منتشرة بحرية، واعتنق الكثيرون الإسلام. كانت دولة الخزر بمثابة بوتقة انصهرت فيها الثقافات والأديان في تناغم نادر. استمر توسع الإمبراطورية حتى بداية القرن العاشر، حتى أن بحر قزوين نفسه عرف باسمهم. لكن كما هو حال كل الإمبراطوريات العظيمة، بدأت علامات الضعف تظهر: الحروب بين المسلمين والساسانيين، وضغط خانات البتشنج القادمين من الشرق، كل هذا أضعف الدولة تدريجيا. كانت الضربة القاضية على يد خاقانات روس، لتنتهي بذلك قصة إمبراطورية عظيمة تركت بصمتها على التاريخ. بتنوعهم الثقافي وتسامحهم الديني وقوتهم السياسية، ظل حيا في ذاكرة التاريخ، يلهم الأجيال ويثير فضول الباحثين حتى يومنا هذا. الخزر هم قوم ذو أصول غامضة، اختلفت الآراء حول عرقهم الأصلي. يرى بعض مؤرخي الاتحاد السوفيتي أنهم من سكان شمال القوقاز الأصليين، بينما يعتقد الباحثان دوغلاس دنلوب وبيتر جولدن أنهم ينحدرون من شعوب التيلا أو الأويغور. من ناحية أخرى يعتقد المؤرخ الفرنسي رونيه جرواوست أنهم من الأتراك الذين هاجروا جنوبا بعد سيطرة الغوكتورك على خاقانات الروران. ووفقا لأبو الحسن المسعودي فهم من أتراك الصبر أو السفار، وقد عرفوا بالخزر من قبل البيزنطيين والإيرانيين، ولكنهم قالوا إنهم أتراك. بينما بيتر جولدن نفى وجود رابط بين الخزر والأويغور، موضحا أن الرابط الحقيقي بينهم هو لغة الأيغور. بعض العلماء يعتقدون أن كلمة الخزر جاءت من كلمة جزجين بمعنى رحال أو متجول في اللغة التركية العثمانية. في السجلات الروسية القديمة ذكروا باسم الإيغور البيض، بينما في المصادر المجرية ذكروا باسم الإيغور السود. المؤرخ اليوناني تيوفان المعرف ذكر أن الخزر
هم الأتراك القادمون من الشرق. لغة الخزر تأثرت بالتركية القديمة ولغة الأويغور، وارتبطت لهجتهم بلغات الأيغور مثل اللغات التركية الأخرى. الدكتور سيمون كراز أعلن عن وجود كتابات كثيرة حول الخزر من نتائج اكتشافات سبتمبر عام 2008، إلا أنه لم يتم العثور على أي كتابات كتبها الخزر عن أنفسهم. الاصطخري قسم الخزر إلى بيض وسود. البيض كانوا أصحاب وسامة وعيون زرقاء وشعر أحمر، بينما السود كانوا ذوي بشرة سوداء وربما نوعا من الهنود. العلماء يعتقدون أن هذا ليس تمييزا عنصريا، بل تصنيفات اجتماعية. الخزر السود كانوا الطبقة السفلى، بينما الخزر البيض كانوا من الطبقة النبيلة. اتفق معظم المؤرخين المسلمين على أن الخزر ينتمون إلى نسل يافث بن نوح، إذ يربطونهم بالشعوب التركية مثل ياجوج وماجوج والصقالبة والأشبان والبرجان وغيرهم. وتفيض المصادر العربية والفارسية بالتفاصيل حول تاريخ الخزر المبكر. من بين هذه الروايات نجد واحدة تروي أن إبراهيم عليه السلام بعد أن رزق أولادا تفرقوا في أرض مدين ويقشان، علمهم اسما من أسماء الله التي كانوا يستسقون به ويستنصرون. ويذكر أن الخزر الذين جاءوا إلى خراسان قالوا إن الذي علمهم هذه الأسماء يجب أن يكون خير أهل الأرض. وهنالك أيضا قصة تربط بين الإسكندر الأكبر والخزر. وفقا لهذه الرواية، توجه الإسكندر إلى أرض المشرق للحصول على طاعة ملك الصين، لكن وزراءه عارضوه، معتبرين أن المرور إلى مطلع الشمس من هذه الجهة دون اجتياز البحر الأخضر الذي لا تعمل فيه سفن بسبب مياهه المشابهة للقيح سيكون صعبا. رغم ذلك أصر الإسكندر على المسير، فسار حتى قطع أرض الروم وواصل إلى الصقالبة والخزر والترك، حيث أذعنوا له بالطاعة. مملكة الخزر هي واحدة من أكثر الممالك غموضا في تاريخ القرون الوسطى. ظهرت هذه المملكة في منطقة شمال القوقاز وجنوب روسيا، وقد كان الخزر مجموعة من البدو الرحل الذين تطوروا ليصبحوا قوة إقليمية كبيرة بين القرنين السابع والعاشر الميلادي. تأسست المملكة الخزرية على ضفاف نهر الفولغا وفي سهول حوض البحر الأسود، وكانت تقطن هذه المنطقة قبائل تركية مثل الهون والأفار. وقد نجح الخزر في الاستفادة من الموقع الجغرافي الاستراتيجي لمملكتهم، حيث كانوا يتحكمون في طرق التجارة الرئيسية التي تربط بين آسيا وأوروبا، بما في ذلك طريق الحرير. كانت مملكة الخزر متعددة الأديان، حيث عاشت فيها مجموعات من المسلمين والمسيحيين واليهود. لكن التحول الأكثر إثارة للاهتمام في تاريخهم حدث في القرن الثامن الميلادي، عندما قرر حاكم الخزر الخاقان تبني الديانة اليهودية. هذا التحول كان فريدا من نوعه في تاريخ الشعوب البدوية، حيث أن التحول الجماعي إلى اليهودية نادرا ما حدث في التاريخ. يقال إن هذا القرار كان مدفوعا برغبة الخزر في الحفاظ على استقلالهم السياسي والديني عن الإمبراطوريات المجاورة، مثل الإمبراطورية البيزنطية المسيحية والدولة العباسية الإسلامية. بعد التحول إلى اليهودية، أصبحت مملكة الخزر ملجأ لليهود المضطهدين من مناطق أخرى، واستمرت المملكة في ازدهارها خلال القرن التاسع الميلادي. تأثرت الخزر بشكل كبير بالعلاقات التجارية والثقافية مع العالم الإسلامي والمسيحي، وكانت عاصمتهم إيتيل مدينة مزدهرة تجمع بين الطابع البدوي والحضري. ومع ذلك بدأت قوة مملكة الخزر في التراجع في أواخر القرن العاشر الميلادي. كانت هناك عدة عوامل ساهمت في هذا التراجع، بما في ذلك الغزوات الروسية المتكررة وصعود القوى المنافسة في المنطقة والتغيرات في طرق التجارة. أخيراً، في منتصف القرن العاشر الميلادي، تمكن الأمير الروسي سوفياتوسلاف الأول من كييف من هزيمة الخزر في سلسلة من المعارك الحاسمة، مما أدى إلى انهيار المملكة بشكل نهائي. مصير اليهود الخزر بعد انهيار مملكتهم لا يزال موضع جدل بين المؤرخين. البعض يعتقد أنهم اندمجوا مع المجتمعات اليهودية في أوروبا الشرقية، بينما يعتقد آخرون أنهم هاجروا إلى مناطق أخرى. على الرغم من زوال مملكة الخزر، فإن تأثيرها الثقافي والديني استمر في الذاكرة التاريخية للشعوب التي عاشت في تلك المنطقة، ولا يزال موضوع يهود الخزر يثير الاهتمام والبحث حتى يومنا هذا. في فترة القرون الوسطى، كانت العلاقة بين الخزر والأرمن معقدة ومتنوعة، تتراوح بين الصراعات والتعاون.
تقع مملكة الخزر في منطقة القوقاز وشرق أوروبا، ممتدة بين بحر الخزر والبحر الأسود، بينما كانت أرمنيا في الجنوب من القوقاز، مما جعلها جارة الخزر. في القرون السابع والثامن الميلاديين، شهدت المنطقة صراعات مستمرة بين القوى الكبرى التي كانت تتنافس على السيطرة. كان الخزر الذين كانوا قوة عسكرية ونفوذهم يمتد عبر مناطق واسعة، يتورطون في نزاعات مع الإمبراطورية البيزنطية والإمبراطورية الساسانية، وكانت أرمنيا جزءاً من هذه الصراعات. في بعض الأحيان دخلت أرمنيا في صراعات مباشرة مع الخزر، حيث حاول كل طرف فرض سيطرته على الأراضي المجاورة. بالإضافة إلى ذلك، كانت هناك فترات من التعاون، حيث كان الخزر والأرمن أحياناً يتعاونون ضد أعدائهم المشتركين. على سبيل المثال، في بعض الأوقات اتحد الخزر مع الأرمن لمواجهة التهديدات من القوى الأخرى مثل البيزنطيين والساسانيين. كانت هذه الديناميكيات المعقدة نتيجة لموقعهم الجغرافي المشترك وتداخل مصالحهم السياسية والعسكرية. بينما كان الخزر يسعون لتوسيع نفوذهم في القوقاز ومنطقة البحر الأسود، كان الأرمن يسعون لحماية أراضيهم وتأمين استقلالهم من التدخلات الخارجية. بالتالي، تتسم علاقة الخزر بالأرمن بالتنوع والتغير بناء على الظروف السياسية والمصالح الاستراتيجية السائدة في ذلك الوقت. علاقة الخزر بالبيزنطيين كانت معقدة وملونة بالصراعات والتعاون. في القرون الوسطى، عندما كانت مملكة الخزر في أوج قوتها، كانت تمتد على طول سواحل البحر الأسود وبحر الخزر، وقد تداخلت مصالحهم مع مصالح الإمبراطورية البيزنطية التي كانت تتوسع في مناطق البحر الأبيض المتوسط والقوقاز. في القرن السابع الميلادي، بدأت العلاقة بين الخزر والبيزنطيين بالتشكل من خلال الصراعات والتنافس. بينما كان الخزر يسعون إلى توسيع نفوذهم في المنطقة، كانت البيزنطيين تحاول الحفاظ على سيطرتها على الأراضي المجاورة وحماية مصالحها الاستراتيجية. في هذا السياق، كان هناك صراع متبادل حول النفوذ في المناطق الجبلية للقوقاز. وفي فترة لاحقة، وبالتحديد في القرنين الثامن والتاسع الميلاديين، حدثت فترات من التعاون بين الخزر والبيزنطيين. كان كلا الطرفين يواجه تهديدات مشتركة من القوى الأخرى مثل الساسانيين والعرب، مما جعل التعاون بينهما أمرا مفيدا. في هذا الإطار، أبرم الخزر والبيزنطيون معاهدات تحالف وتعاون عسكري، حيث قدموا الدعم لبعضهم في مواجهة الأعداء المشتركين. بالإضافة إلى ذلك، شهدت العلاقة بين الخزر والبيزنطيين فترة من الهدوء النسبي، حيث عمل الطرفان على تعزيز التبادل التجاري والثقافي. هذا التعاون الاقتصادي ساعد في تعزيز العلاقات بين الخزر والبيزنطيين، وجعلهم شركاء في بعض المشاريع التجارية والاستراتيجية. ومع ذلك، لم تخلو العلاقة من التوترات والصراعات. في بعض الأوقات، تجددت النزاعات بين الخزر والبيزنطيين بسبب المصالح المتضاربة في المنطقة. لكن بشكل عام، كانت علاقة الخزر بالبيزنطيين معقدة، تتضمن عناصر من الصراع والتعاون، وتؤثر على الاستراتيجيات السياسية والعسكرية للطرفين في منطقة القوقاز وشرق أوروبا. علاقة الخزر بالهون مرت بمرحلتين رئيسيتين من الصراعات والتحالفات. كان الهون تحت قيادة أتيلا قوة عسكرية هائلة في القرون الخامسة والسادسة الميلادية، ويمتد تأثيرهم إلى مناطق واسعة تشمل أوروبا الشرقية. في البداية، كان الخزر تابعين تحت قيادة أتيلا. بعد أن تمكن أتيلا من فرض سيطرته على العديد من القبائل والأراضي في أوروبا الشرقية، كان الخزر جزءاً من النظام السياسي والاقتصادي. كان هذا التبعية جزءاً من استراتيجيات أتيلا لتعزيز سلطته وتوسيع نفوذه في المنطقة. ومع وفاة أتيلا في عام 445، بدأ نفوذ الهون في التراجع. توزع الخزر كقبائل مختلفة في منطقة القوقاز، وبدأوا في إعادة بناء قوتهم واستقلالهم. في فترة ما بعد وفاة أتيلا، تمكن الخزر من تعزيز قوتهم العسكرية والسياسية، وانفصلوا عن تبعية الهون وأصبحوا قوة مستقلة في المنطقة. مع تراجع قوة الهون، أصبح الخزر قوة مؤثرة في منطقة القوقاز وشرق أوروبا، وبدأوا في توسيع نفوذهم على حساب القوى الأخرى. علاقة الخزر بالفرس، خصوصا في فترة حكم الإمبراطورية الساسانية، كانت تتسم بالتوتر والصراعات، ولكن أيضا بفترات من التعاون.
كانت منطقة الخزر تقع بين الإمبراطورية الساسانية وبيزنطيا، مما جعلها محوراً للعديد من النزاعات الإقليمية. في القرون السابع والثامن الميلاديين كان الخزر يتورطون في صراعات مع الساسانيين، حيث كانت هناك سلسلة من النزاعات على الحدود بين مملكة الخزر والإمبراطورية الساسانية. في بداية القرن السابع الميلادي سعى الخزر لتوسيع نفوذهم في القوقاز، مما أدى إلى صدامات مع الساسانيين الذين كانوا يهيمنون على المنطقة. في هذه الفترة اشتبك الخزر مع الساسانيين في معارك وصراعات متكررة. على سبيل المثال، في منتصف القرن السابع الميلادي كانت هناك مواجهات بين الخزر والساسانيين حول السيطرة على المناطق المحيطة بالقوقاز. في بعض الأحيان عمل الخزر مع البيزنطيين ضد الساسانيين، مما أدى إلى تحالفات غير متوقعة في النزاعات الإقليمية. مع تراجع قوة الساسانيين في نهاية القرن السابع وبداية القرن الثامن الميلادي، دخلت مملكة الخزر في فترات من التعاون النسبي مع الساسانيين. حاول الساسانيون أحياناً تحسين العلاقات مع الخزر لتأمين حدودهم الشمالية ضد التهديدات المشتركة من قبائل أخرى، لكن بشكل عام كانت العلاقة بين الخزر والفرس مزيجاً من الصراع والتعاون. بينما كان الخزر يسعون لتوسيع نفوذهم وتثبيت سيطرتهم في المنطقة، كان الساسانيون يسعون للحفاظ على سلطتهم وحماية أراضيهم من التهديدات الخارجية. علاقة الخزر بالأتراك الغربيين، وبالأخص الجوك تورك الغربيين، كانت ذات طابع تحالفي وصراعي في أوقات مختلفة من التاريخ. الجوك تورك الغربيون كانوا قوة تركية هامة في وسط آسيا خلال القرون السابع والثامن الميلاديين، وامتد نفوذهم إلى مناطق واسعة تشمل أجزاء من شرق تركيا ومنطقة القوقاز. في البداية كانت الخزر جزءاً من اتحادات تركية أوسع، وكانوا يتشاركون في النسب الثقافي واللغوي مع الجوك تورك الغربيين. كانت هناك فترة من التعاون الوثيق بين الخزر والجوك تورك الغربيين، حيث تشكلت تحالفات بينهما لمواجهة التهديدات من القوى الأخرى مثل الإمبراطورية البيزنطية والساسانية. ومع ذلك، بعد سقوط الإمبراطورية الجوك تركية الغربية في منتصف القرن الثامن، شهدت العلاقة بين الخزر والأتراك الغربيين تحولاً. الخزر أصبحوا قوة مستقلة في المنطقة، وبدأوا في تأسيس مملكتهم الخاصة في الأراضي الواقعة بين بحر الخزر والبحر الأسود. في هذا السياق كانت هناك فترة من التوتر والصراع بين الخزر والأتراك الغربيين، حيث حاول كل طرف تعزيز نفوذه في المنطقة. في بداية القرن الثامن الميلادي أصبح الخزر قوة بارزة في القوقاز، وبدأوا في التوسع على حساب الأتراك الغربيين. هذا التوسع أدى إلى حدوث صراعات بين الخزر والأتراك الغربيين حول السيطرة على الأراضي الحدودية. مع مرور الوقت تحول التوتر إلى تعاون في بعض الفترات. كان هنالك تبادل تجاري وثقافي بين الخزر والأتراك، وظهرت تحالفات جديدة في مواجهة التهديدات المشتركة من القوى المجاورة. هذه الديناميكيات المتغيرة بين التعاون والصراع تعكس مدى تعقيد العلاقات بين الخزر والأتراك الغربيين خلال تلك الحقبة. الهيمنة الخزرية على بعض الشعوب في شرق أوروبا كانت من أبرز مظاهر قوتهم ونفوذهم في تلك المنطقة خلال العصور الوسطى. تمكن الخزر من بسط سيطرتهم على العديد من الشعوب والقبائل في تلك المنطقة، حيث كانت هذه الشعوب تدفع الجزية كدليل على خضوعها لسلطانهم. من بين هذه الشعوب نجد البلغار والبرطاس الذين كانوا يعيشون في مناطق قريبة من نهر الفولغا. كانت هذه القبائل مضطرة لدفع الجزية بشكل دوري للحفاظ على سلامتها وأراضيها من غارات الخزر. إضافة إلى ذلك، شملت هيمنة الخزر العديد من الشعوب الأخرى مثل المجريين الذين كانوا في البداية من القبائل الرحل قبل استقرارهم في مناطق شرق أوروبا. وكان البجناك، وهم قبائل تركية الأصل، ضمن هذه الشعوب الخاضعة، بالإضافة إلى الهون الذين كانوا يمثلون بقايا الإمبراطورية القديمة. كما ضمت هذه الهيمنة شعوبا مثل الروس أو الروس الشرقية الذين كانوا في مراحل تكوينهم الأولى. كانت هذه الشعوب تدفع الجزية كنوع من الحماية مقابل الاعتراف بسلطانهم، وهذه الجزية كانت تأتي في أشكال متنوعة، سواء كانت في شكل سلع أو أموال. كانت الهيمنة الخزرية على هذه المناطق والشعوب جزءاً من قوة وتأثير الخزر في شرق أوروبا، مما مكنهم من بناء إمبراطورية قوية
اعتمدت على التجارة والجزية وحفظ السلام بين مختلف القبائل والأمم في المنطقة. كانت علاقة الخزر بالإمبراطورية البيزنطية خلال عهد الإمبراطور هيراكليوس من العلاقات المهمة والاستراتيجية في تلك الفترة. في القرن السابع الميلادي، عندما كان الإمبراطور هرقل يحكم الإمبراطورية البيزنطية، كانت الأخيرة تواجه تحديات كبيرة من قبل الإمبراطورية الساسانية الفارسية. في تلك الأوقات الصعبة، لجأ هرقل إلى تعزيز العلاقات مع القبائل والشعوب المجاورة التي يمكن أن تشكل حلفاء له ضد أعدائه، وكان الخزر من بين هذه الشعوب. بدأت العلاقة بين الخزر والبيزنطيين عندما تحالف هرقل مع الخزر في مواجهته للفرس الساسانيين. هذا التحالف كان منطقياً، نظراً لأن كل الطرفين كان لهما مصلحة مشتركة في إضعاف النفوذ الفارسي في المنطقة. كان الخزر يمتلكون قوة عسكرية لا يستهان بها، وقد استغل هرقل ذلك في حروبه ضد الساسانيين، حيث قدم الخزر دعماً عسكرياً للإمبراطورية البيزنطية. في إطار هذا التحالف، قام الخزر بمساعدة هرقل في حملاته العسكرية ضد الفرس، حيث قادوا هجمات على أرمينيا التي كانت تحت السيطرة الفارسية. ساعدت هذه الهجمات هرقل في تقويض سيطرة الفرس على المنطقة وتمكين البيزنطيين من تحقيق انتصارات حاسمة. وبفضل هذا التحالف، استطاع هرقل أن يستعيد العديد من الأراضي التي فقدها البيزنطيون سابقاً، ونجح في تقوية موقفه في مواجهة الفرس. لم تقتصر العلاقة بين الخزر والبيزنطيين على التحالفات العسكرية فقط، بل شملت أيضاً التبادل التجاري والتعاون الدبلوماسي. كان الخزر يشكلون حاجزاً بين بيزنطة وخصومها الشرقيين، مما جعل العلاقة معهم مهمة لاستقرار حدود الإمبراطورية البيزنطية. في المجمل، كانت العلاقة بين الخزر والإمبراطورية البيزنطية علاقة ذات أهمية استراتيجية كبيرة، أسهمت في تحقيق توازن قوى في المنطقة، وساعدت البيزنطيين في صد تهديد الفرس الساسانيين، مما مهد الطريق لتعزيز النفوذ البيزنطي في القوقاز والمناطق المجاورة. في عهد الإمبراطور جستنيان الثاني، تطورت العلاقة بين الإمبراطورية البيزنطية والخزر بشكل ملحوظ، حيث أصبحت ذات طابع سياسي وعسكري عميق. جستنيان الثاني، المعروف بقسوته وطموحه، أدرك أهمية التحالف مع الخزر لمواجهة التهديدات الداخلية والخارجية التي كانت تواجه إمبراطوريته. في فترة حكمه الأولى، واجه جستنيان الثاني تمردات داخلية واضطرابات سياسية أدت في النهاية إلى الإطاحة به ونفيه. لجأ جستنيان إلى الخزر، حيث وجد لديهم ملاذا آمنا ودعما. تزوج جستنيان من أميرة خزرية تدعى ثيودورا، وهي ابنة خاقان الخزر. هذا الزواج كان جزءا من تحالف استراتيجي بين البيزنطيين والخزر، حيث كان الهدف منه ضمان دعم الخزر لجستنيان في استعادة عرشه. بفضل هذا التحالف، حصل جستنيان على دعم عسكري من الخزر، الذين ساعدوه في تنظيم حملة لاستعادة عرشه في بيزنطة. ومع هذا الدعم، تمكن جستنيان من العودة إلى القسطنطينية في عام 775 ميلادي واستعادة الحكم بعد الإطاحة بمن خلفه. كان هذا التعاون دليلاً على الأهمية السياسية التي كانت تحتلها الخزر في تلك الفترة، إلا أن العلاقة بين جستنيان الثاني والخزر لم تكن دائماً ودية. بعد استعادة عرشه، تحول جستنيان إلى موقف أكثر قوة تجاه الخزر، وبدأ يظهر عدم الثقة بهم. وفقاً لبعض الروايات، حاول جستنيان التخلص من بعض القادة الخزريين الذين ساعدوه، مما أدى إلى توتر العلاقات بين الجانبين. في نهاية المطاف، فإن العلاقة بين الخزر والإمبراطورية البيزنطية في عهد جستنيان الثاني كانت معقدة ومليئة بالتناقضات. من ناحية، كان هناك تحالف قوي قائم على المصالح المشتركة، ومن ناحية أخرى كانت هناك تحركات سياسية تشير إلى توترات وصراعات خفية. ومع ذلك، تبقى هذه العلاقة نموذجاً لكيفية استخدام التحالفات السياسية والعائلية لتحقيق أهداف استراتيجية في تلك الفترة. في عهد الإمبراطور ليو الثالث الإيساوري، تميزت العلاقة بين الإمبراطورية البيزنطية والخزر بتحالف استراتيجي قوي، جاء في وقت كانت فيه الإمبراطورية البيزنطية تواجه تهديدات خطيرة من الخارج، خاصة من قبل الدولة الأموية. كان الإمبراطور ليو الثالث يواجه غزواً عربياً كبيراً بقيادة الخليفة الأموي سليمان بن عبد الملك، الذي حاول حصار القسطنطينية في 717 ميلادي.
في هذه الفترة الحاسمة لجأ ليو الثالث إلى تعزيز العلاقات مع الخزر الذين كانوا يمثلون قوة إقليمية مهمة في منطقة القوقاز والسهوب الجنوبية لروسيا الحالية. كان الهدف من هذا التحالف هو تأمين دعم الخزر في مواجهة التهديد العربي، خاصة وأن الخزر كانوا يمتلكون جيشا قويا وموقعا استراتيجيا يمكن أن يعوق تقدم القوات العربية نحو الشمال. بالفعل، ساهم التحالف البيزنطي الخزري في تخفيف الضغط على الإمبراطورية البيزنطية خلال فترة الحصار، حيث شنت قوات الخزر هجمات على مناطق السيطرة العربية في القوقاز، مما أجبر الأمويين على تحويل بعض قواتهم لمواجهة التهديد الخزري. هذه الهجمات ساعدت في إضعاف الحصار العربي على القسطنطينية، وساهمت في النهاية في فشله. كما أن العلاقات بين الإمبراطور ليو الثالث والخزر لم تكن مقتصرة على الجوانب العسكرية فقط، بل شملت أيضا الجوانب الدبلوماسية. فقد شهدت تلك الفترة تبادلا للبعثات الدبلوماسية، مما عزز من قوة التحالف بين الجانبين. من خلال هذا التحالف نجح الإمبراطور ليو الثالث في تأمين حدود الإمبراطورية الشمالية الشرقية، وأظهر الخزر أنهم حلفاء موثوقون ضد الأعداء المشتركين. ورغم أن العلاقة بين الجانبين كانت قائمة على المصالح الاستراتيجية المشتركة، إلا أن التحالف بين البيزنطيين والخزر خلال حكم ليو الثالث يعد أحد الأسباب الرئيسية التي ساعدت على حماية الإمبراطورية البيزنطية من التهديدات العربية في تلك الفترة الحاسمة. في عهد الإمبراطور ثيوفيلوس كانت العلاقات بين الإمبراطورية البيزنطية والخزر تتسم بالتحالف والتعاون الوثيق، لا سيما في مواجهة التهديدات المشتركة. كان ثيوفيلوس يحاول تعزيز العلاقات الدبلوماسية والعسكرية مع الخزر بهدف تأمين حدود الإمبراطورية البيزنطية الشمالية وتوسيع نفوذه في مناطق القوقاز. خلال فترة حكم ثيوفيلوس تعزز التحالف البيزنطي الخزري في مواجهة الحملات العسكرية العباسية. كان الخزر يعتبرون قوة عسكرية مهمة في منطقة القوقاز، وقد شكلوا حاجزاً ضد التوسع العباسي في تلك المنطقة. بالإضافة إلى التعاون العسكري، شهدت هذه الفترة تبادلاً مكثفاً للبعثات الدبلوماسية بين القسطنطينية وعاصمة الخزر إيتيل، مما ساعد في الحفاظ على التحالف والتنسيق بين الإمبراطورية البيزنطية والخزر. يمكن القول إن علاقة الإمبراطور ثيوفيلوس بالخزر كانت جزءاً من سياسته الأوسع التي هدفت إلى تعزيز التحالفات الإقليمية لمواجهة التهديدات المتزايدة من الخارج وضمان استقرار حدود الإمبراطورية في شمال القوقاز. هذا التحالف ساهم في تعزيز قوة الإمبراطورية البيزنطية ومكانتها في المنطقة خلال تلك الفترة الحافلة بالتحديات. في القرنين السابع والثامن الميلاديين شهدت العلاقة بين إمبراطورية الخزر والدولة الإسلامية تطورات ملحوظة، مع تداخلات بين التعاون والصراعات. بدأ الاهتمام بالخزر في عهد الخلافة الأموية، عندما سعى الأمويون إلى تعزيز علاقاتهم مع القوى المختلفة على أطراف أراضيهم. تحت حكم الخليفة الأموي عبد الملك بن مروان، كان الهدف من إقامة علاقات مع الخزر هو تأمين طرق التجارة وتوسيع النفوذ الأموي في مناطق حيوية. كانت إمبراطورية الخزر التي كانت تتمتع بموقع استراتيجي على مفترق طرق التجارة بين أوروبا وآسيا تعتبر شريكاً مهماً في هذا السياق. في بداية القرن الثامن الميلادي خضعت العلاقة بين الخزر والدولة الأموية لاختبارات متعددة. كانت إمبراطورية الخزر تلعب دوراً رئيسياً في التجارة التي تمر عبر أراضيها، مما جعلها طرفاً محورياً في الصفقات التجارية التي تشمل التوابل والفروة والأقمشة. من جهة أخرى، سعت الدولة الأموية إلى ضمان مرور القوافل التجارية عبر الأراضي الخزرية بسلام، وهو ما تم تحقيقه من خلال المفاوضات والتبادلات الدبلوماسية. في عهد الخليفة الأموي الوليد بن عبد الملك بدأت التوترات تظهر بسبب النزاعات الإقليمية. قامت الخلافة بإرسال حملات إلى المناطق الحدودية المحاذية للخزر لتوسيع النفوذ الأموي وتأمين الطرق التجارية. على الرغم من هذه الحملات، واجه الأمويون مقاومة شديدة من الخزر، مما أعاق تحقيق الأهداف الأموية بالكامل. مع بداية الخلافة العباسية شهدت العلاقات بين الخزر والمسلمين مزيداً من التفاعل. في عهد الخليفة العباسي المنصور حاولت الدولة العباسية توسيع نفوذها على المناطق المحاذية للخزر.
أرسلت العباسيون مبعوثين إلى الخزر للتفاوض بشأن قضايا الحدود وحماية القوافل التجارية. رغم هذه الجهود، حافظ الخزر على استقلالهم بفضل قوتهم العسكرية وتنظيمهم السياسي. تحت حكم الخليفة المهدي، ازداد التوتر بين الخزر والمسلمين بسبب الصراعات الإقليمية، ومع ذلك ظلت العلاقات الدبلوماسية قائمة، حيث حاول الجانبان التوصل إلى تسويات لضمان استقرار الحدود وحماية المصالح الاقتصادية. تم تبادل الوفود الثقافية والدينية بين الطرفين، مما أثرى التفاعل الثقافي بين المسلمين والخزر. في القرن الثامن الميلادي، مع تزايد الصراعات، كانت إمبراطورية الخزر تتعرض لضغوط من عدة جبهات، بما في ذلك الضغط من المسلمين. ومع ذلك، تمكن الخزر من الحفاظ على قوتهم واستقلالهم بفضل تنظيمهم العسكري واستراتيجياتهم السياسية. بالمجمل، كانت العلاقة بين الخزر والدولة الإسلامية تتسم بالتبادل التجاري والدبلوماسي، إلى جانب الصراعات الإقليمية. لعبت كل من الدولة الأموية والدولة العباسية دورا مهما في هذه العلاقة، مما ساهم في تشكيل مشهد العلاقات الدولية في تلك الفترة. في إمبراطورية الخزر، كانت إدارة الدولة تعتمد على نظام مشابه لمؤسسات إمبراطورية غوك تورك، مع بعض التعديلات. كان الإمبراطور الذي يسمى كغان أو هاكان يأتي من أسرة معروفة، ويعتقد أن حكمه مستمد من قوة إلهية. كان الحكم يورث من الأب إلى الابن، ويعتقد أن الحكام من نسل أنثى ذئب تدعى أسينا. وكانت هناك عادة لقتل الحكام الذين قد يشكلون تهديدا للحكم. فور تولي أي حاكم للسلطة، كان يتم تحديد عمره المتوقع، وعند انتهاء هذه الفترة يقتل الحاكم وفقا للمؤرخ العربي الإسطرخي. وكان أحمد بن فضلان يعتقد أن الخزر كانوا يقتلون الحاكم بعد 40 سنة من حكمه، معتقدين أن تقدمه في السن يجعله غير قادر على الحكم. وكان يعتقد أن الحاكم مسؤول عن جميع المصائب التي تحدث، بما في ذلك الجفاف والهزائم في الحروب. كان هناك مسؤولون في الحكومة يطلق عليهم كوندور وتشفيشجر، وكان لا يسمح لأحد بالدخول إلى جانب الحاكم سوى هؤلاء. إذا هزم الجيش، كان يقتل الفارون من المعركة ويعاقب القائد. كانت الأقوام الأخرى المرتبطة بالخزر تدار بواسطة أشخاص يطلق عليهم تودن أو تبر. أما زوجة الإمبراطور فكانت تسمى هاتون، كما في الأقوام التركية الأخرى. بعد موت الملك كان يعد له قبر بعناية ويدفن فيه. ومع مرور الزمن ضعف موقع الإمبراطور. وفقا لمصادر القرن التاسع، كان الإمبراطور على رأس الدولة وقيادة الجيش، ولكن في القرن العاشر تراجعت قوة الحاكم، وأصبح الشخص المسؤول عن شؤون الدولة يسمى بك، وهو ما يعادل الوالي العام. كان بك مسؤولا عن قيادة الجيش، ويأتي بعده كندر، ثم جافيشجار أو تشفيشجر كمساعدي كندر، وأتى بعدهم تاركان الذي كان مسؤولا عن اختيار قواد الجيش. في القرن الثامن كان تاركان يطلق على والي مدينة إتيل أيضا. كان الجيش الخزري يتكون من 12,000 جندي، ولم يحصل أفراد الجيش على رواتب، بل كانوا يتقاضون غنائم. مع تطور التجارة في منتصف القرن التاسع، بدأ عدد الجنود المدفوعي الأجر في الازدياد، في حين قل عدد الجنود المتطوعين. كان هناك أيضا جنود من المسلمين القادمين من خوارزم ومن أصل إيراني، بالإضافة إلى الروس السلفيين. كان الوالي العام يلقب بتودن، ويتولى جمع الضرائب والإشراف على الجمرك. كانت وظيفة الصياد خاصة بحماية السواحل، وكانت تطلق أيضا على بعض القائمين على نفس المهنة في بعض المدن. كان بابا جوهاق هو لقب رئيس المدينة، وتولى أحدهم إدارة تاوريس خيرسون من عام 605 إلى عام 840. وقد تولى لقب بابا جوهاق آخر إدارة تمتركان في عام 603. تأثر الخزر بنظام الحكم في روسيا، حيث كان يلقب أمير نوغرودسفرسك بكون كاغان في ملحمة إيغور. كان الخزر أيضا قد أسسوا نظاما قضائيا يتسم بالعدل ويشمل جميع المعتقدات والأديان، مع محكمة تتكون من 7 قضاة رئيسيين و4 ممثلين للأديان المختلفة في العاصمة. في إمبراطورية الخزر كانت التجارة تمثل المصدر الرئيسي للدخل، إلى جانب تصدير مجموعة من البضائع مثل عسل النحل والصمغ والشمع والقمح والقطيفة والفراء. كانت القوافل والسفن التجارية تدفع ضريبة قدرها 10%
لإمبراطورية الخزر، كما كانت السفن التي تعبر بحر الخزر تدفع ضرائب وجمارك. وقد منح الخزر التجار المسلمين والروس إذنا للمرور عبر أراضيهم بحرية، مما جعل هؤلاء التجار يشترون من مدينة إتيل ويستقرون فيها. بجانب إتيل كانت مدينة ساكشن تعتبر مركزا تجاريا مهما من القرن الثامن حتى ال11، حيث تميزت بالأمن والحماية، وكان يطلق عليها لقب ساكشن السلام من قبل الأوروبيين الشرقيين. أدى هذا الأمان إلى ازدهار المدينة. توسعت المدينة من نهر الخزر حتى نهر دنيبر، مما ساعد الإمبراطورية على الاستمرار لعدة عصور. توسعت العلاقات التجارية بين الخزر والقبائل التركية الأخرى بعد سيطرتهم على ساركل، وكان للخزر تواجد أيضا في الزراعة وتربية الحيوان. ورغم تطور الزراعة والتجارة، كانت تربية الحيوانات مهمة جدا بالنسبة للخزر، حيث سهلت المراعي والمستنقعات على سواحل الأنهار تربية الحيوانات. لم يكن الخزر ينتجون ملابسهم أو احتياجاتهم من الأقمشة، بل كانوا يستوردونها من العرب والبيزنطيين، بينما كانوا يحصلون على السيوف من الروس. كانت الزراعة شائعة في مناطق الخزر الشمالية حيث الغابات، وفي الجنوب حيث السهوب، حيث زرعوا الدخن والقمح والشعير والشلم والقنب الهندي والبازلاء في بساتين السهوب. وقد وجدت بقايا عنب وبطيخ وخيار وكرز في الحفريات التي تمت في مناطق استقرار الخزر. كانوا يمارسون الصيد بجانب تربية الحيوانات، ومن بين الحيوانات التي كانت تربى الغنم والماعز والحصان والحمار والخنزير، كما كانوا يربون النحل والحيوانات البرية مثل القندس والأيل والأرنب. تمتعت إمبراطورية الخزر بتطور كبير في التجارة، حيث تحكمت في عدة طرق تجارية بين آسيا وأوروبا، كما كانت لها روابط تجارية مع خوارزم وأوراسيا. بالإضافة إلى ذلك، كانت هناك علاقات تجارية مع السويد، وقد أسس التجار اليهود المتجولون روابط اجتماعية وتجارية وثقافية بين الخزر وآسيا الوسطى وروسيا. في القرنين السابع والثامن الميلاديين، كانت إمبراطورية الخزر معروفة بوجود آثار تاريخية هامة مثل قلعة ساركل وعاصمة الخزار إتيل ومدينة ماياتساكو. قلعة ساركل التي تم تصويرها من الجو في الثلاثينيات على يد ميخائيل أراتمنوف تعتبر واحدة من أبرز المواقع الأثرية. تم العثور على آثار مهمة تعود للخزر في مناطق القوقاز ونهر دنيبر ونهر الدون، ولكن للأسف لا توجد كتب أو نصوص كتبها الخزر حول لغتهم أو ثقافتهم، مما يحد من معرفتنا بتفاصيل اهتمامهم بالفن والثقافة. كانت ثقافة الخزر تتسم بعادات التنقل والترحال، والتي بقيت حتى بعد تحولهم إلى إمبراطورية. كانوا يقيمون في المدن خلال فصل الشتاء، وعندما يأتي الربيع كانوا يخرجون إلى الهضاب والسهوب ليعودوا إلى المدن عند بداية فصل الشتاء. وفقا للأبحاث التي أجراها علماء الآثار الروس، فإن الخزر تقدموا في الحضارة والمدينة مقارنة بدولة الهون. كانت منازل الخزر تبنى من الجير، وتشبه في تصميمها منازل الأتراك في تلك الفترة. كانت تعرف أيضا باسم بهارجاح، وتعني الخيمة الكبيرة، وكانت تصنع من الأشجار ويتم تسقيفها وتغطيتها باللباد. بالإضافة إلى ذلك، كان الطوب اللبني يستخدم في بناء مباني الإمبراطور والحاشية وبعض أفراد الشعب. في حفريات حصن ساركل تم العثور على مجوهرات وأطباق زينة وأشياء أخرى تستخدم في الزينة مثل المرايا، مما يظهر شغف الخزر بصياغة الذهب والفضة، وكذلك اهتمامهم بالملابس والزينة. كما أثرت الثقافة الخزرية على المناطق القريبة من الإمبراطورية، وتأثرت بملابس الروس، حيث كان الخزر والبلغاريون والبيتشنج يرتدون معاطف طويلة مشابهة لملابس يهود الأشكناز في القرنين التاسع والعاشر، بينما كان الروس يرتدون معاطف قصيرة. كان الخزر يضفرون شعر رؤوسهم، بينما كان الحاكم وحده يستطيع ترك شعره حرا مع ربطه عقدة واحدة فقط. وكان جميع النبلاء والمحاربين الآخرين مجبرين على تضفير شعرهم. وفقا للمصادر الصينية من القرن السابع، تعد لغة الخزر من الموضوعات التي تثير اهتمام الباحثين بسبب محدودية المصادر التي وصلتنا منها. تم العثور على نص واحد مكتوب بالأبجدية الخزرية، ويعتبر الكلمة الوحيدة من لغة الخزر التي وصلت إلينا حتى يومنا هذا، وهي قرأت. هذا النص هو جزء من وثيقة تعرف باسم وثيقة كامبريدج أو رسائل سشلشتر التي عثر عليها في عام 1912.
على حافة هذه الوثيقة المكتوبة بالأبجدية التركية القديمة توجد جملة باللغة الخزرية تعني أنا قرأته. حتى الآن لا توجد آثار مكتوبة أخرى باللغة الخزرية، مما يجعل من الصعب الحصول على معلومات موثوقة حول اللغة. ومع ذلك تبقى هناك وثيقتان مكتوبتان بالعبرية من فترة حكم الكاغان يوسف، الذي كتب إحداهما في عام 960 إلى وزير الدولة الأموية في الأندلس عبد الرحمن الثالث، وكان وزيره يهودياً. كما وجد جزء مكتوب من قبل يهودي مجهول في مصر في نفس الفترة. يعتقد بعض الباحثين مثل فاسيلي بارتولد وفلاديمير مينورسكي أن لغة الخزر تشبه لغة التتار التشوفاش، وتشبه أيضاً اللغة البلغارية. وبناء على ذلك فإن لغة الخزر ليست فرعاً من اللغات التركية، بل تقترب من لغة التتار. وقد أشار بعض الباحثين إلى أن الخزر استخدموا لغات متعددة في دولتهم بجانب لغتهم الرسمية. من ناحية أخرى، اعتبر العلماء العرب في العصور الوسطى أن اللغة التي تحدث بها الخزر كانت قريبة من لغة أتراك الأوغوز. في إمبراطورية الخزر كانت هناك حرية في اختيار الدين، وحرية في ممارسة المعتقدات، حيث تميزت بتنوع ديني كبير. الوثنية كانت الديانة الأصلية للخزر، واستمرت فترة طويلة. كانوا يعبدون الطبيعة، وكانوا يظهرون الاحترام لعباد الطبيعة. في فترات مبكرة من تاريخهم انتشرت المسيحية في الإمبراطورية، خاصة في عهودها الأولى. كما وصل الإسلام إلى الخزر عبر تجار، وأثناء فترة السيطرة الإسلامية على خوارزم. أما اليهود فقد قاموا بنشر دينهم من خلال وجودهم في داغستان. بمرور الوقت تراجع تأثير الإسلام في الإمبراطورية بحلول بداية القرن الثامن الميلادي، نتيجة لتوسع المسلمين في أذربيجان وجنوب القوقاز. بعد سقوط إمبراطورية الخزر أصبح المسيحيون تحت تأثير الكنيسة الروسية. يعتقد أرتامنوف أن الإمبراطورية الخزرية رغم جهود التنصير لم تتخلص من اليهودية كديانة رئيسية، وقد كانت اليهودية الديانة السائدة في الإمبراطورية، لكن ليس من المعروف إلى أي مذهب يهودي كانوا يتبعون. وفقا للمسعودي فإن إمبراطور الخزر اعتنق اليهودية في عهد الخليفة هارون الرشيد. ومع ذلك يشير أثر يدعى حياة قسطنطين إلى أن اعتناق الخزر للديانة اليهودية تم في عام 861. لم يعرف بشكل دقيق كيف تبنى الخزر اليهودية، ولكن من المعروف أن اليهود قد انتشروا في شرق أوروبا قبل ذلك، وعندما تعرضوا للملاحقة من قبل الساسانيين والدولة البيزنطية انتقلوا إلى داغستان وبدأوا في نشر اليهودية. في العاصمة أتيل، رغم أن المسلمين والمسيحيين كانوا يشكلون نسبة كبيرة من السكان، فقد كان هناك قاضيان يهوديان من بين القضاة السبعة في المدينة. أما القضاة الآخرون فكان منهم 2 للمسلمين و2 للمسيحيين وقاض واحد للوثنيين. لم يظهر الحكام بولان صبريل وأوبدياه أي رد فعل تجاه تحول الناس إلى اليهودية في عهدهما، ولم يتدخلوا في معتقدات الشعب. في القرن العاشر أصبحت اليهودية دين الحاكم وغالبية الشعب، رغم أن الحاكم قد أعلن إسلامه بعد هزيمته من المسلمين بقيادة مروان بن محمد، إلا أنه ارتد عن الإسلام بعد فترة قصيرة. بعد انسحاب الجيش الإسلامي بقي بعض الفقهاء في المنطقة لنشر الإسلام، ومع بداية الحروب الإسلامية في خوارزم انتقل بعض سكان المنطقة إلى الخزر، حيث تمتعوا بحرية العبادة وحرية بناء المساجد على أن لا يشاركوا في الحروب ضد المسلمين. أرتامنوف يرى أن عدم إعلان اليهودية كدين رسمي للإمبراطورية كان هدفه خلق توازن قوة في مواجهة البيزنطيين والمسلمين، وليس تأسيس دولة قائمة على حرية الأديان. من جهة أخرى يعتقد أوملغان بيرتسك أن تحول الخزر إلى اليهودية كان نتيجة لتأثير الرذنيين اليهود المتجولين والتجار اليهود الإيرانيين. الأبحاث الجينية التي أجريت على كروموسومات واي الخاصة بيهود الأشكيناز في عام 1999 أظهرت أن الغالبية العظمى منهم كانوا من بني إسرائيل الأصليين، مع وجود آثار طفيفة لبعض بنية الخزر. انهيار المملكة الخزرية كان نتيجة لتفاعل معقد من العوامل السياسية والعسكرية والاقتصادية التي تراكمت على مدار عقود، وأدت في النهاية إلى سقوط هذه المملكة القوية التي كانت تسيطر على جزء كبير من شمال القوقاز وجنوب روسيا. منذ بدايات القرن العاشر الميلادي بدأت مملكة الخزر تواجه تحديات هائلة، حيث تصاعدت قوة الأمراء الروس في كييف
وأصبح لديهم طموحات متزايدة للسيطرة على طرق التجارة الحيوية في المنطقة. كان الخزر لفترة طويلة يسيطرون على هذه الطرق التي كانت تربط بين آسيا وأوروبا، وهو ما منحهم نفوذا اقتصاديا وسياسيا كبيرا. غير أن هذا النفوذ بدأ يتآكل تدريجيا مع تزايد التهديدات الروسية. في تلك الفترة كان الأمير سوفيتوسلاف الأول من كييف يسعى إلى توسيع حدود إمبراطوريته وتعزيز مكانته في المنطقة. بحلول منتصف القرن العاشر، تحديدا في سنة 961 ميلادي، قرر سوفيتوسلاف شين حملة عسكرية كبيرة ضد مملكة الخزر. هذه الحملة لم تكن مجرد تحرك عسكري، بل كانت جزءا من استراتيجية أكبر للسيطرة على طرق التجارة الغنية التي كانت تحت سيطرة الخزر. كان سوفيتوسلاف يعلم أن السيطرة على هذه الطرق ستمنحه نفوذا اقتصاديا كبيرا، وسيمكنه من تحدي القوى الأخرى في المنطقة. بدأت الحملة الروسية بسلسلة من المعارك الشرسة التي دارت رحاها في المناطق الحدودية لمملكة الخزر، حيث تمكن الروس من إلحاق هزائم كبيرة بالخزر، ما أدى إلى تراجع قواتهم وانهيار دفاعاتهم تدريجيا. كانت معركة تدمير العاصمة إيتيل هي الأهم والأكثر تأثيرا، فقد كانت إيتيل تمثل قلب المملكة، حيث تتركز فيها السلطة السياسية والتجارية والدينية. كانت المدينة تعج بالأسواق، وكانت مركزا تجاريا رئيسيا يربط بين الشرق والغرب. سقوط إيتيل كان بمثابة الكارثة التي لم تستطع المملكة التعافي منها، ومع تدمير العاصمة وتشتت سكانها انهارت البنية السياسية للمملكة، ولم يعد الخزر قادرين على تنظيم دفاع فعال ضد الروس. هذا الانهيار السريع كان مدفوعا أيضا بعوامل داخلية، حيث كانت المملكة تعاني من أزمات اقتصادية خانقة نتيجة لفقدان السيطرة على طرق التجارة، بالإضافة إلى الصراعات الداخلية بين الفصائل الحاكمة التي كانت تتنازع على السلطة. كانت التحالفات القديمة التي شكلت أساس قوة المملكة قد بدأت تتفكك، حيث تخلت بعض القبائل عن ولائها للخاقان الحاكم وتحالفت مع القوى الناشئة في المنطقة، وهو ما أدى إلى تفاقم حالة الفوضى والانهيار. إلى جانب ذلك، تأثرت المملكة بتغيرات مناخية وبيئية في تلك الفترة، حيث بدأت مناطق معينة تعاني من تدهور زراعي وتراجع في الموارد الطبيعية، مما زاد من الضغوط على الاقتصاد الخزري. ومع تزايد التهديدات الخارجية والداخلية، بدأت قوة المملكة تتآكل بسرعة، حيث أصبحت عاجزة عن حماية حدودها أو الحفاظ على استقرارها الداخلي. بعد سقوط العاصمة إيتيل، بدأت المملكة في الانهيار بشكل متسارع، حيث فقدت السيطرة على معظم أراضيها وتفككت سلطتها المركزية. في ظل هذه الفوضى، بدأت القبائل المجاورة والقوى الإقليمية تستغل هذا الفراغ في السلطة، حيث بدأت في الاستيلاء على الأراضي الخزرية المتبقية وتقسيمها فيما بينها. في النهاية، تلاشت مملكة الخزر ككيان سياسي مستقل، وأصبحت مجرد ذكرى في سجلات التاريخ. بعض السكان الخزر استمروا في العيش في المنطقة، حيث اندمجوا مع الشعوب المجاورة سواء في روسيا أو في مناطق القوقاز، فيما هاجر البعض الآخر إلى مناطق بعيدة بحثا عن الاستقرار والأمان. ومع مرور الزمن، اختفى ذكر الخزر كقوة مؤثرة، لكنهم تركوا وراءهم تراثا ثقافيا ودينيا استمر في التأثير على المنطقة لعدة قرون. لم يكن مجرد حدث عابر في تاريخ المنطقة، بل كان نقطة تحول كبرى أدت إلى تغييرات جذرية في موازين القوى بين الشرق والغرب، حيث انتهت حقبة كانت فيها هذه المملكة بمثابة حاجز بين الإمبراطوريات الإسلامية والمسيحية، وبدأت حقبة جديدة شهدت صعود قوى جديدة وتغيرات واسعة في الخريطة السياسية لمنطقة أوراسيا. الجدل حول مملكة الخزر وآثارها ما زال مستمرا بشكل كبير في الأوساط الأكاديمية والعامة على حد سواء، حيث أصبح موضوعا متشابكا يثير العديد من الأسئلة والمناقشات حول الجوانب الدينية، العرقية والسياسية. مملكة الخزر التي ازدهرت في مناطق القوقاز وجنوب روسيا خلال القرون الوسطى هي واحدة من أكثر الكيانات السياسية إثارة للجدل في التاريخ. بدأ الاهتمام المكثف بتاريخ الخزر في القرن التاسع عشر وتزايد خلال القرن العشرين، حيث تمحور الجدل حول عدة نقاط محورية، أبرزها التحول الديني للخزر إلى اليهودية وتأثيرهم المحتمل على المجتمعات اليهودية في أوروبا الشرقية. رغم أن هذه المملكة اختفت منذ أكثر من 1000 عام، إلا أن الغموض الذي يكتنف تاريخها جعلها محوراً للتكهنات والنظريات التي تتراوح بين البحث الأكاديمي الرصين
والتكهنات الشعبية المثيرة للجدل. أحد أبرز النقاط المثيرة للجدل هو مسألة تحول الخزر إلى اليهودية في القرن الثامن الميلادي. هذه الظاهرة الفريدة أثارت تساؤلات حول طبيعة هذا التحول وأسبابه الحقيقية. بعض المؤرخين يرون أن التحول كان نتيجة لاعتبارات سياسية بحتة، حيث سعى حكام الخزر إلى الحفاظ على استقلالهم عن القوى العظمى المجاورة، سواء كانت الإمبراطورية البيزنطية، المسيحية، أو الخلافة الإسلامية. من خلال اختيار اليهودية، تمكن الخزر من الحفاظ على نوع من التوازن بين هذه القوى دون الانحياز لأي منهما بشكل كامل. ولكن يظل السؤال قائما حول مدى انتشار اليهودية بين عامة الشعب الخزري، وما إذا كان التحول قد اقتصر على النخبة الحاكمة فقط. هذه النقطة تظل موضع خلاف بين الباحثين، حيث تشير بعض الأدلة إلى أن التحول كان محدودا نسبيا ولم يشمل سوى جزء صغير من السكان. في أواخر القرن التاسع عشر برزت نظرية تربط بين الخزر واليهود الأشكناز في أوروبا الشرقية، حيث ادعى بعض الباحثين أن اليهود الأشكناز هم أحفاد الخزر الذين تحولوا إلى اليهودية وهاجروا لاحقا إلى أوروبا. هذه النظرية التي اشتهرت بشكل خاص في أوساط معادية للسامية أثارت الكثير من الجدل، ولكنها ظلت دون دعم قوي من الأدلة العلمية. معظم المؤرخين وعلماء الأنثروبولوجيا يرفضون هذه النظرية ويرونها تبسيطية وتفتقر إلى الدقة التاريخية. الأدلة الجينية الحديثة تشير إلى أن اليهود الأشكناز ينحدرون بشكل رئيسي من سكان الشرق الأوسط وليس من الخزر. ومع ذلك لا يزال هذا الموضوع مثار اهتمام لدى بعض الدوائر، سواء كان ذلك لأسباب أكاديمية أو سياسية. لا يزال تاريخ مملكة الخزر موضوعا مهما في دراسات تاريخ العصور الوسطى، حيث توفر المملكة نموذجا فريدا لدولة متعددة الثقافات والأديان في فترة كانت تشهد توترات كبيرة بين القوى الدينية والسياسية الكبرى في العالم. كانت المملكة الخزرية تحتل موقعا استراتيجيا بين العالمين الإسلامي والمسيحي، مما جعلها مركزا مهما للتجارة والتبادل الثقافي. هذا الوضع الفريد أثار اهتمام الباحثين الذين يسعون لفهم كيف تمكن الخزر من الحفاظ على استقلالهم وازدهارهم لفترة طويلة في وجه التحديات المحيطة بهم. بعض الدراسات تشير إلى أن نجاح الخزر كان يعود جزئيا إلى قدرتهم على استغلال موقعهم الجغرافي وإدارة تنوعهم الديني والعرقي بذكاء. ومع ذلك يبقى السؤال قائما حول مدى استقرار هذا النموذج على المدى البعيد، وما إذا كان قد أسهم في النهاية في سقوط المملكة. في القرن العشرين شهد الاهتمام بمملكة الخزر تصاعدا كبيرا، خاصة بين الحركات الصهيونية التي رأت في الخزر نموذجا لمجتمع يهودي قوي ومستقل. هذا الاهتمام كان يعكس رغبة في إعادة اكتشاف تاريخ اليهود خارج إطار الشتات الأوروبي التقليدي، والبحث عن أمثلة على مجتمعات يهودية مستقلة وناجحة في الماضي. مع ذلك فإن هذه الرؤية تعرضت للانتقاد من قبل بعض الباحثين الذين رأوا أن تصوير الخزر كدولة يهودية قوية يتجاهل التعقيدات الحقيقية لتاريخهم ويبالغ في تأثيرهم على التاريخ اليهودي بشكل عام. بالإضافة إلى ذلك يثير هذا الاهتمام تساؤلات حول كيفية استخدام التاريخ في خدمة الأجندات السياسية والأيديولوجية المعاصرة، وما إذا كان هذا الاستخدام يعكس الحقيقة التاريخية أم أنه مجرد إعادة تشكيل للتاريخ بما يتناسب مع الأهداف الحديثة. ومع تطور الدراسات الجينية والتاريخية في العقود الأخيرة، أصبح من الممكن تقديم صورة أكثر دقة لتاريخ الخزر. تشير الأبحاث الحديثة إلى أن المجتمع الخزري كان متنوعا جدا من الناحية العرقية والدينية، وأن التحول إلى اليهودية كان على الأرجح محدودا بالنخبة الحاكمة. هذا يعني أن الفكرة القائلة بأن الخزر كانوا يشكلون غالبية اليهود الأشكناز في أوروبا الشرقية هي فكرة غير دقيقة وتفتقر إلى الأدلة. ومع ذلك لا يزال هذا الموضوع يثير الكثير من الجدل، خاصة بين أولئك الذين يرون في تاريخ الخزر انعكاسا لصراعات الهوية والسياسة في العالم المعاصر. وفي النهاية يبقى تاريخ مملكة الخزر موضوعا مثيرا للجدل، يعكس تعقيدات التاريخ وتأثيراته المستمرة على الحاضر، يعكس رغبة في فهم كيف يتفاعل التاريخ مع الدين والسياسة والهوية، وكيف يمكن أن يشكل الماضي تصوراتنا عن الحاضر والمستقبل. هذا الجدل المستمر يوضح أن التاريخ ليس مجرد سجل للأحداث الماضية، بل هو ساحة للصراع على تفسير تلك الأحداث واستخدامها في تشكيل الهوية والمطالب السياسية في الزمن الحاضر.
وهكذا نكون قد انتهينا من رحلتنا عبر تاريخ مملكة الخزر، ذلك الكيان الفريد الذي شكل رابطا مهما بين الشرق والغرب في العصور الوسطى. لقد استعرضنا كيف نشأت هذه المملكة، وكيف أثرت في أحداث وتطورات تاريخية كبيرة، وكيف سعت لتحقيق الاستقرار والازدهار في أوقات متعددة من خلال استكشافنا لنظامها السياسي والاقتصادي وأسلوب حياتها الثقافي والديني. اكتشفنا الكثير عن طبيعة الخزر وطموحاتهم. لقد أسهمت تجارة القوافل والنظام الاقتصادي القوي في تعزيز قوتهم وازدهارهم، بينما كانت تعددية دياناتهم وتنوع ثقافتهم انعكاسا لروح التسامح والتواصل التي ميزت تلك الحقبة. كما رأينا كيف أن سقوط مملكة الخزر كان نتيجة لتقلبات تاريخية وصراعات إقليمية، ومع ذلك تظل أثرهم وسجلاتهم التاريخية شاهدا على حضارة غنية وثرية. شكرا لكم على متابعة حلقتنا اليوم. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم كل جديد. نرحب دائما بتعليقاتكم وآرائكم، ونتطلع إلى تقديم المزيد من الرحلات التاريخية الممتعة والمثيرة. ابقوا معنا في تاريخ من كوكب آخر، حيث نواصل استكشاف أعماق التاريخ واكتشاف أسراره. إلى اللقاء في الحلقة القادمة، حيث نكشف لكم المزيد من الأسرار والمغامرات التاريخية.